السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومع شرح الجزء الأول من قصيدة روح الطبيعة للشاعر رشيد أيوب. هذه القصيدة منقسمة إلى قسمين، أو هذا الجزء منقسم إلى قسمين. فالجزء الأول والأول 5 أبيات، ويتكلم الشاعر فيه عن الطبيعة في وصف البلبل في البيت الأول، والندى والبراري والروابي بعد ذلك. وفي البيت الخامس هو نتيجة ال4 أبيات الأولى من الفرح والسرور الذي دخل قلبه. وفي آخر 3 أبيات يبدأ الشاعر في الانتقال إلى صورة من الصور الاجتماعية في رؤيته لإنسان أعمى ورد فعله عليه. نبدأ بشرح الكلمات الصعبة الموجودة في الأبيات. البلبل هو طائر حسن الصوت. وقت السحر هو الوقت الذي يسبق صلاة الفجر. الندى هو تجمع المياه فوق تجمع مياه الضباب. البراري مفردها البرية وهي الصحراء، يجلو أي يجمل ويكحل العين. خفق الرياح أي صوت الرياح. الروابي مفردها رابية وهي الأماكن المرتفعة أو التلال. النسمات النافحات هي دفعات الهواء اللطيفة. السني أي الرفيع والعالي. الضرير أي العاجز، مقلتيه أي عينيه. ونبدأ بشرح الأبيات والتعبيرات الجمالية معا. عندما البلبل في وقت السحر يتغنى مطلقا منه الجناح. يقول الشاعر أن في وقت قبل الفجر يبدأ هذا الطائر ذو الصوت الجميل بالغناء مطلقا منه الجناح، أي يبدأ في الرفرفة خروجا، حيث أنه سيخرج طلبا في رزقه. والندى من فوق أغصان الشجر لؤلؤ تجمعه شمس الصباح. وهنا تشبيه مفصل، حيث شبه الندى باللؤلؤ عندما تسقط عليه أشعة الشمس فيخرج منه بريقا جميلا. والبراري زهرها يجلو النظر، أي أن الزهور التي توجد في البرية منظرها جميل فيجمل العين من جماله، حيث يمشي الحب مع خفق الرياح، حيث أن هذا الحب للطبيعة الذي يعيش فيه ويهيم فيه يكون يمشي ويتمشى مع صوت الرياح. وشجيرات الروابي شجيرات مفردها شجيرة، وهو تصغير لشجرة أي شجرة صغيرة. وقلنا أن الروابي هي الأماكن المرتفعة والتلال. تنثني طربا أي تتمايل فرحا بدفعات الهواء. دق قلبي دقة الحب السني، نتيجة لهذه المناظر الجميلة من البلابل وصورة الندى مع الشمس وصورة الشجيرات التي تنثني طربا وتتمايل فرحا. كان قلبه يدق من السعادة والفرح، وهذا الحب ملأ الدنيا وكل السماوات. في البيت السادس يقول: وإذا عيني رأت أعمى فقير في طريق باسطا إحدى يديه، أي أنه إذا رأى رجلا أعمى يمشي في الطريق باسطا إحدى يديه، أي أنه يمد إحدى يديه أمامه، هذا معناها، ولكن دلالتها أنه رجل محتاج. دق قلبي دقة العطف الكثير. في هذا البيت كان قلبه يدق دقة عطفا على الرجل الضرير، الرجل العاجز، وهذا يختلف عن دقة الحب. ففي البيت الخامس كانت دقة حب، أما البيت السابع دقة عطف، وهناك فرق بينهم. فالأولى يعبر عن حبه للطبيعة، أما الثانية يعبر عن عطفه على الرجل الضرير. ونتيجة لهذا العطف الذي جاء له وأراد أن يساعد الرجل الضرير، ولكن لم يجد إلا أن يدعي له، فقال: ثم نادى الله كالطفل الصغير، أي أنه يدعو الله ويتضرع إليه كأنه طفلا صغيرا يدعو الله أن يرجع إليه نظره في مقلتيه. والسلام عليكم